أنا جورج دميان من الأشرفية. ألا حبيب من جبال. أنا فانيسا حجار. خليل أبو شعيا، قضاء بعلبك الهرمل. جورج حكيم، بعين الرمانة، قضاء بعبدة. جورج عيسى الخوري، قضاء بشري. يونان نصيف من فرنسا. عبدو جبرايل، أنا زحلاوي ساكن بمونريال. اسمي سونيا، من مشغرة. زهير بسبوس، منطقة البترون. أنا اسمي روي خلف. مارون خوري من الشوف. محمد نافع من باغي، بصوت بالمتن وطالعة صوت قوات لبنانية من حمرياش. بفرنسا صوت التفضيلي لغسان حصباني. صوتت أكيد لزياد حواس. صوت التفضيلي لغادة أيوب. نحن صوتنا أنطوان حبشي. صوت التفضيلي أكيد لبيير بوعاصي. ست رضا جعجع. صوتت لروبير كنعان. I'm Osahi, je vote for Michael Rahi. We want to see change in Lebanon. الرئيس جورج عيس. حدينا كل المخاطر وصوتنا داني خاطر. انتخبت داني خاطر. طبعا أنطوان حبشي. صوتي لغادة أيوب. وأكيد الصوت التفضيلي للأستاذ غياث يزبك. صوتي التفضيلي لبيير بعاصي. لدولة الرئيس غسان حصباني. صوتي التفضيلي كان جورج عيس. غسان حصباني، صوتنا إلك. صوت التفضيلي بنيكوسيا جورج عدوان. صوت التفضيلي للدكتور وسام منصور. انتخبت فادي كرم من اسطنبول تركيا. صوت التفضيلي جورج عدوان. صوتي كان للأستاذ زياد حواس. صوتي التفضيلي لشوقي الدكاش. بالحقيقة يعني منظر ببرفع القلب، بالحقيقة يعني بس واحد يشوف إنه كيف ما برم الدنيا قوات بيكبر قلبه وبصير إيمانه أكبر وبصير التزامه أكبر، بالرغم من إنه أصلاً إيماننا كبير والتزامنا أكبر. اللي عم تعملوه عم نخطط مزبوط لنقدر نطلع البلاد من جهنم اللي هي فيها.